بس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في بويرة، exactement في مايو، voilà مايو exactement. تشرادي وين؟ سيفا سمار. اسيف اسمار، voilà. Donc الواد البارد يقولوا له تما بالقبيليه اسيف اسمار، voilà. Donc هنا درنا montage cabine de douche accordéon 100% PVC italien. هذه خدمناها en L، السيد دار درجه، donc دارها en L، douche italienne تاعو دارها en L، voilà. Donc يقولوا le L، donc هذه هي la mesure. Donc منا لهنا شحال كاين، ومن ال côté اللي منا حتى لهنا شحال كاين، هذا هو le L. La hauteur فيها 1.85 متر و85. Donc نحكيو على ال problème اللي لقيناه كي لحقنا ومن بعد درنا la solution، لقينا la solution. Donc هاي تشوفوا منا، هاي تشوف منا، وريلهم شوفوا الجهة هذه. Donc الجهة هذه تاع الطاقة، الطاقة منا حتى لتحت، donc تحت 1.85. Donc وشنو ولا يجيني هنا وما تقدرش تفتح الطاقة. واش درنا؟ كوبينا له في la barre، voilà، كوبينا له، درنا له هنا une forme تاع la coupe باش علاه؟ باش الطاقة تتحل. Mais هي vaut mieux الانسان اللي محسوب مازال ما خدمش la douche italienne تاعو، واش يدير؟ La hauteur respectée c'est 1.85. Donc الطاقة يا تجبدها لهنا يا تجبدها لهيه ولا تطلعها في 1.85 وتبلاصا la cabine، voilà. هو لو كان جات في الارض ولا كانت تجي normal، mais puisque دار درجه طالعه، donc على هذيك اللي جا ال problème هذا منا. Mais normal ريغلينا المشكل هذا. زيدو un autre détail حبيت نفهمو ثاني. انتو يبوزيو لي la question، يعيطوا لي ولا يقولوا لي وشنو هذيك les 15 سنتيمتر. Les 15 سنتيمتر هاي ليك، شوفوا كي تفلي الباب شوفوا شحال تحكم. Donc هذه هي les 15 سنتيمتر. Donc لو كان يكون un obstacle في الحيط ولا ما تقدرش تفلي الباب لداخل. الناس كاين واش يديروا درجه هنا. Donc الدرجة لهنا تاع القعاد ما تسحقش تلحقها حتى لهنا، يكفيك غير morceau منا حتى لهنا يكفي. وانا نقول لكم toujours معليش تلحقها لهنا، وشنو خلي les 15 سنتيمتر libre منها. Donc هاي ليك الدرجة، que ce soit تكون directe ولا تكون L. Donc toujours les côtés هادي في الدرجة هادي بال côté اللي منا ما ديروش un obstacle، toujours خليو les 15 سنتيمتر libres، voilà. Juste un détail واحد اخر ثاني، هاد الاخر الدرجة هادي toujours كي تكريو الدرجة هادي ديروها niveau، ما تكونش فيها la pente. Donc la pente تكون هنا لداخل، هنا ما ديرش la pente، هنا تكون niveau. علاه؟ باش الباب تجي niveau ما تجيش مايلة ولا. Donc درت déjà des vidéos من قبل وين الناس اللي عندهم مايلة ولا بانت الباب معوجة حتى عاودوا سقموها. Donc هنايا هاوليك لهنايا. Donc واش درنا؟ هادي كي كانت niveau جا كلشي niveau، même la porte جات niveau، voilà. هادي في transparente، كاينه تكزيستي transparente تكزيستي blanche، voilà. راح تشوف من هنا باش نغلق الباب. Donc تقدر تغلق الباب من الداخل ولا تغلقها من برا، voilà. هاي ليك تغلق هادي، كاينه l'aimant هنا اللي يشد الباب هادي مع الخر، والماء كاع ما يخرجش. C'est léger، c'est pratique، و même temps ما فيهاش risque تاع تكسر ولا لو كان en cas الله يقدر واحد يطيح عليها ولا ما يصرا والو، voilà. Donc نعاودو نغلقوها، هاي ليك هاي. Donc يحب واحد un devis ولا يقدر يصور لنا la partie اللي يدير فيها الباب كيما دار السيد، يصورها لنا ويبعثها لنا في الفايبر. Donc les mesures، l'adresse و la photo يبعثهم لنا في الفايبر ولا في الواتساب ولا في انستغرام، يبعثهم لنا نديرو له devis ونبعثوها له، voilà. دوك نشوفوا راي السيد واش يقول، واش رايك؟ راه ما نصوروكش ما نفيلميوكش، هضر برك هضر برك. Voilà، واش رايك في الخدمة؟ Déjà premièrement كي عيط لنا في التليفون كان خايف parce que ماشي مضاري يشري affaires كيما هادو en ligne. Donc dépenser une somme d'argent importante في هاد ال produit هذا، ومن بعد السيد ما شاف ال produit، ما شافنا حنا، ما جا للشورو، والحمد لله. Donc هو دار confiance فينا وجينا خدمنا له. دوك يعطينا رايو est-ce que عجباتو ولا لا لا. تفضل. لا لا، pour le moment يعطيكم الصحة، d'après الخدمة اللي شفتها هنايا يعطيكم الصحة، الحاجة يقرزن. Voilà، donc عجباتك؟ Normalement ça va، الحمد لله. لا لا، surtout la question est-ce que واش كنت تشوف في les photos في les vidéos c'est la même chose واش قلت لها؟ كيف كيفنا، خير شوية. خير منها. خير منها شوية. Très bien يا خويا، بالصحة والعافية. يعطيكم الصحة. الله يسلمك بلا مزيان. Donc reste برك le commentaire يحطو من بعد هو، parce que كي يسيي la douche تاعو يدوش يسيي est-ce que ما تخرجش الماء تما ويحط le commentaire تاعو في la vidéo. تقدروا تتبعوا les commentaires تاع الناس اللي خدمنا لهم déjà. Donc تلقاو les commentaires est-ce que تخرج الماء ولا ما تخرجش. كامل. Voilà، راكم تلقاو مكتوب كمال، toute façon او يحط كمال، donc يخرج لكم commentaire تاعو كمال في la vidéo، parce que la vidéo تاع la cabine تاعو. Donc كمال ويحط le commentaire تاعو، وان شاء الله نكونوا عند رضا كاع المشتريه ان شاء الله. وكاين التوصيل كاين حتى 58 ولايه، ما نقدروش نمونطيو كاع 58 ولايه، mais التوصيل كاين حتى 58 ولايه. واللي حب يمونطيها ولا يقدر يمونطيها وحده، parce que علاه درنا des vidéos كيف le principe تاع المونتاج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، بقاو على خير.